طبعا بداية فرصة جيدة للمنتخب الوطني العراقي أن يخوض 3 مباريات إلى 4 مباريات. أتمنى من منتخبنا الوطني يعني اللاعبين، وأنا يمكن حكيت لي فد 5 دقائق وياهم، قلت لهم أنه نفس الضغوط اللي أنتم يعني ضاغطين عليكم الجمهور أو يعني الصحافة، نفس الضغط اللي صار علينا بال86 أنه نروح نلعب ويا باراغواي وبلجيكا والمكسيك، والحمد لله الله وفقنا انه جبنا نتائج زينة. يعني بتقرير المدرب يعني بعدين الاتحاد وقع مع الاتحاد مع المدرب الاسباني، والكادر مالته موجودين ويانا ويشوفون المباراة الاولى والثانية وحتى الثالثة يشوفوها بالبصرة. يعني وهذا المدرب شوف سبحان الله نفس الشيء من جاء فاريستو، جاء ايدو، جورج فيرا وايدو ولانسيتا، نفس الشيء دا يتكرر، انه هذولي ما يعرفون اللاعبين، ما يعرف فلان وفلان وفلان، يشوف الاصلح والاحسن لنجاحه هو. عوف نجاح المنتخب الوطني، هو كمدرب عالمي كمدرب محترف يريد نجاحه. يعني المدرب موجود وكله الثقة وكله يعني يمكن مرة مرتين حكى ما يمكن حكى مع اللاعبين وحكى مع الكادر كابتن راضي، وانا اشوف التفاهم جيد بين الكابتن راضي والمدرب الاسباني، واتمنى انه يوصلون الى احسن تشكيله تلعب ببطولة الخليج ان شاء الله.